مرحبا، كيفكم؟ ينعاد عليكم جميعا، ان شاء الله تكونوا بألف صحة. انتم عم تشوفوا الفيديو اليوم. بعتذر لانه ما عم نزل فيديوهات، صار لي شي جمعة، صار معي ظروف خاصة يعني، وكان كنت كتير مشغول يعني، وهلا حبيت اعمل لكم الفيديو. وهذا الفيديو يعني بدي اكون اول شي نعاد عليكم كلكم بالصحة والعافية، وان شاء الله اللي اهله بعيدين عنه او شي هو بعاد عن اهله يا رب ان شاء الله السنة الجاية كلكم تجتمعوا مع اهاليكم. وكمان انا اليوم حبيت احكي عن موضوع كتير مهم، انا كان بدي احكي عليه بس ما صح لي الفرصة غير اليوم اني احكي عليه. الموضوع هو موضوع علي مرسال. من يومين ثلاثة انا شايف الفيديو من زمان، مش يومين ثلاثة تقريبا يعني من وقت، وشفت انه الفيديو يعني انه عن جد انه شي بيزعل. يعني هو اللي بيزعل انه مو اللي بيزعل انه مثلا علي بده يتسكر قناته، اللي بيزعل انه ليش بده يتسكر قناته، بسبب مين، مين هو السبب. فانا يعني مالي كتير بالسناب شات وقصص، فلقيت علي انه قال انه قصص سناب شات وما بعرف هي صفا وخالد، ما بتابعهم كتير هدول الناس. فانا بتابع مرسال بس لانه شاب بحبه، انا موهوب بالشاب كتير. فانا انه رحت بدي اشوف سناب تبع خالد صفا، بدي اشوف اذا الكلام صح كرمال اتاكد 100% من الشيء اللي رح اقوله اليوم. فطلع كل شيء مزبوط وعم يتمسخروا على مرسال وكل شيء. بحب لكم يا خالد وصفاء، انا ابدا ماني ضدكم ولا شيء، بس بحب لكم ما حدا بلش من رقم 100 وفوق، كله بلش من رقم الصفر. الصفر هو رقم البداية، يعني ما في حدا بلش من الرقم 100. يعني حتى انت وقت ما عم تدرس كمان ما عم تطلع صفين ثلاثة ورا بعض، عم تطلع صف صف، اول ثاني ثالث رابع خامس، درجة درجة واحد بيطلع. المهم الشاب يعني ب6 اشهر، خلال 6 اشهر جاب 80,000 مشترك، و80,000 مشترك ب6 اشهر شيء كتير عظيم يعني، وخاصة هو الشاب. لا هذا الشيء ما عليه معارضة من جهتي، بس يعني عم بقول لك يعني عنا نحن الشعب العربي، ما عم بقول لكم كلكم بس الأغلبية طبعا إنه خلص شاف بنت إنه لازم إنه اشتراك، يعني الشباب وبنعرف يعني نحن. فإنه هو عم بيطلع لحاله، هو شاب طلع لحاله وجاب عدة وزبط حاله. حكى عن كتير YouTuber، يعني حكى عن مستر شنب يمكن، والله ما بعرف، اما حكى عن هيلا TV، حكى عن كتير، بس ما حدا عمل له ابلاغ على قناته، يعني ما ضروري تعمل له ابلاغ. ولا وين المشكلة؟ يعني انت بتيجي على التعليق لعنده، حسب ما فهمت من علي، بتيجي على التعليق لعنده بتقول له الفيديو حلو، اما من ورا الكواليس بتقعد بتفربك القصة وتعمل له ابلاغ مرة واثنين وثلاثة. فانا هلا هو قال انه ماني متاكد، بس اكيد الشغلة منكم انتم الاثنين. فمو ضروري انه اذا نحن صرنا عالم كبار يعني طلعنا ما ضروري ننسى غيرنا. وهالفيديو رح اتركه عندي على القناة ان شاء الله، ورح يجي يوم حدا اذا حدا طلب مني المساعدة، حدا اجى يعني قال لي طلب مني المساعدة، انا من هلا بدي اقول لكم يعني ان شاء الله اذا صار عندي مشتركين ونجحت باليوتيوب، فهذا الفيديو رح يذكركم انه انا مثل ما انا، واذا بدي انشهر وصير فيني مثل ما صار، انه قصدي انه يصير مثل ما عم بيصير بهالعالم اللي عم ينشهروا وعم بينسوا، يعني طلعوا لفوق ونسوا شو في تحت، مين ساعدهم ليطلعوا. ان شاء الله ما اوصل اذا بدي اصير مثلهم. وعلى كل حال كل هالموضوع انا هذا حبيت احكي عليه شوي، ويعني خلينا ناخذ مقطع من علي مرسال هو عم بيحكي. بحبكم كلياتكم. كل مرة انا بنهي الفيديو هيك، لكن هالمرة رح انهي الفيديو بطريقة ثانية. سلام. مثل ما شفنا يعني علي مرسال انه مبين عليه كتير زعلان على القناة تبعوله، ومو ضروري يعني انه اذا الواحد انه زعل كتير، يعني مو ضروري مثلا ما تفكروا انه اذا الواحد بيزعل انه خلص انه ليك كرمال القناة عم بيبكي انه مثل البنات، هذا ما دخل، هذا عم بيبكي على تعبه، انه هو تعب ليوصل، انه لو حقق الشيء اللي بده اياه وصل على 100,000 كان احسن. فهلا نحن بدنا نحاول نساعده، يمكن انا عندي 300 مشترك وغيري عنده 300 و400 و500، اذا كلنا حطينا ايدينا بايدين بعض ان شاء الله رح نوصل مرسال ل 100,000. وخلي مرسال هلا ان شاء الله يعمل قناة جديدة، نحن كلنا معك يا مرسال، وانا احد جماهيرك، يعني انا بتابعك من زمان، يعني جماهيرك يعني متابعينك يعني نفس الشيء. فبتمنى لك كل التوفيق اذا انت عم تشوف فيديو اليوم، وبشكر كل واحد تابع الفيديو للاخر، وان شاء الله ما راح اقصر عليكم بالفيديوهات الجاية، وشكرا لكم.